السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على ادويه ديال السعال الجاف، يعني الكحه، يعني الادويه اللي كنستعملوا في الكحه الناشفه. من بين هاد الادويه اللي كنستعملوا هو نوتوسيل فيه ماده فعاله اللي هي الكلوبراستين، اللي هي من المواد المهدئه للكحه او السعال. كتعالج لينا الكحه يعني الجافه، خاصه ديك الكحه اللي يعني المزمنه، اللي كتعتبر من احد التهابات الجهاز التنفسي العلوي. يستحسن اننا نستشير الطبيب في هاد الدواء عاد ناخذوه، خاصه بالنسبه للحوامل والمرضعات والاطفال اقل من عامين، لانه كيسبب اثار جانبيه منها الاضطرابات ديال الجهاز الهضمي وكذلك فرط الحساسيه. الدواء الثاني هو سيلجون. هاد سيلجون كذلك هو دواء للكحة، للحد من الكحة، يعني نظرا لاحتوائه على هيدروكلورويد، اللي هي مادة فعالة في تحسين يعني الجهاز التنفسي ديالنا. كيمتاز بالسرعة المفعول ديالو في غضون 10 وحتى 30 دقيقة تقريبا كتحد الكحة ديالك. كاين هاد الدواء على شكل اقراص وكذلك على شكل يعني نقاط ملبسه. كيتفضل انه نستشير الطبيب في هاد الادويه لانه كيدير اثار جانبيه كالنعاس واعراض الحساسيه، كيسبب مضاعفات لمرضى الناس اللي عندهم السكر، الناس السكري. كاين دواء اخر اللي هو البرونكوفين. هذا كذلك كيتعتبر من مضادات الهستامين، كيتستخدم لتحسين الاعراض الحساسيه والكحه، كذلك كيعمل على اذابه البلعوم يعني الكحه العمراء. كيمكننا نتناولوه ابتداء من سنه، يعني الحوامل والمرضعات يستشيروا الطبيب، الاطفال اقل من 6 سنوات كذلك يستشيروا الطبيب. كاين الدواء الاخر اللي هو ايفيروسبان. هاد ايفيروسبان كذلك هو من الادويه العشبيه الامنه على الاطفال. فيه ماده هي فعاله صابونين الموجوده باوراق يعني النبات ديال البلاب، اللي كتعمل على تهدئه يعني الشعاب او القصبات الهوائيه وبسط العضلات الجهاز التنفسي. والاثار الجانبيه ديالو هو الاضطرابات في الجهاز الهضمي مثل القيء والغثيان، كذلك فرط الحساسيه. الدواء الاخر هو اوبليكس. هاد اوبليكس كذلك يحتوي على ماده فعاله اللي هي الباراسيتامول، بنزوات صوديوم وكذلك اوكسوميمازين. هاد المواد كتساهم في تقليل من شده الاعراض مثل خفض درجه الحراره وتسكين الالام، كذلك كتهدل لنا الكحه نتيجه التقليل من انتاج الهستامين. كيدير لنا كذلك اذابه المخاط وطرد البلعوم، كيحيد لنا هذاك البلعوم اللي تيكون في فسميتو في القرجوته ديالنا يعني الكحه العمراء. هذا الدواء كذلك ما كيتناسبش مع الاطفال اقل من 6 سنوات ومع الحوامل، يعني ما يستعملوش، عنده اثار جانبيه اللي هو الدوار والنعاس. الدواء الاخر اللي هو فاركوسولفين. هاد فاركوسولفين كذلك هو كيحتوي على ماده الفاركوسولفين على 3 مواد فعاله اللي هما ابروكسول وتيوفيلين، مواد اخرى اللي كتعمل على ارخاء عضله الحجاب الحاجز والتقليل من ضيق التنفس، كما كتخفض لنا الحراره. كيتعتبر هذا الدواء الموسع للشعاب الهوائيه والطارد للبلعوم، كذلك من الادويه المزيانه للكحه، مناسبه للاطفال ابتداء من 12 عام. الاثار الجانبيه ديالو هي كثره البول والقيء والغثيان والبرونشيكوم. بالنسبه لهذا الشيء اللي كاين دابا في هذه الادويه، الى موضوع اخر ان شاء الله.